الكفار فالقلوب جمع قلب
قلب ثلاثة واي اساس مثلا جوارس الذكي امراضي قلب شو كيف سريد سؤال في قلوبهم مرض سنة قلوب جمع كلب تجي قلوب جمع كلب ستة واي ده قلب قلوب مرضي أو سبيل ناجوي ها خبر سقاسية يعني تدرس في قلوبهم مرض يفسر إذا قاف بكاف سروال معناه غلط سيسو مثلا بما كانوا بآياتنا يجحدون جحد رجع حاصل معناه إنكار بما كانوا بآياتنا يجحدون تقضي سنة آيات وسرة تكون إنكار أو جهد بكشنيها سنة والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا جهاد كوي وشش وأدى جهدي هو معناه سنة جحد معناه زيادة الحرف شو كي؟ يو حرف زيادة بس مثلا فضربكش الزباد بركش كبار تشكيل زرباك بس غدا أو مخي تشوا لا مفرد وش معنى هذا؟ البوس هو ده اللي كيف كشفه واو كده كيل واو ده تشي على ماذا؟ جميل واو ده استغل ضربة ملكية وقت ضربوه يقول جمع سيسو أو نقصان الحرف جيجي نقصان الحرف لم لحن جديد حرام القرآن كده ولا تقربا هذه الشجرة شيء تحسد وارد وجد رختها من الجيل أكثر تقريبا ولا تقرب هذه الشجرة بيا ما نشتت أنت يواجه تمام من الجيل لو المعنى ليس ولا ده حركتنا كي كشليف ورتك معنى هذا مفرد نقصان تبديل الحركات بالحركات صراط الذين أنعمت عليهم أنعمت كما سمعت واحد مذكر مخاطب الله تعبي أنعمت عليهم اشتاء وذيتا إنعام والكريم اهدنا الصراط المستقيم مستقى برابر جنة تدخل كلا روشة تشالار صراط الذين أنعمت عليهم لا صلوا لا تشتاء إنعام والكريم كيف سويت شوي أنعمت عليهم بما نشتاء ما إنعام والكريم واحد كلمة أنعمت عليهم بيجهلها واحد وناس مخاطبة أو أنعمت عليهم يا لا أرزاي لا غش لا أرزاي مشدد دوري مخفف وين مخفف يومي مخفف مشدد دي كبار تشت يوم حرفيات زيادة الحرف تدل على زيادة المعنى